البرنامج ده اسمه ري اي بوت، تقدر من خلاله تصلح اكتر من 150 مشكله ممكن تواجه جهاز الايفون او اي جهاز بشكل عام بيشتغل بنظام الاي او اس. يقدر يعمل باك اب للداتا بتاعتك بشكل سهل وبخطوات بسيطه. ومش بس كده، البرنامج فيه مميزات بصراحه جميله هنشوفها مع بعض بالتفصيل. اشتراكك بقى الجميل في القناه يلا، وفعل زر الجرس، اللايك المتين بتاعك. يلا نبدا على طول. تعالوا في البدايه نشوف ازاي نقدر نحصل على البرنامج بتاعنا من الرابط اللي انا سايبه لك في صندوق الوصف. هيفتح الموقع الرسمي زي ما قلنا، اسم الاداه ري اي بوت، وطبعا دي هي تبع شركه مشهوره اسمها تونر شير بتقدم منتجات كتيره. البرنامج طبعا فيه مميزات قويه زي ما قلنا، من ضمنها طبعا ان هو يقدر يصلح لك اكتر من 150 مشكله ممكن تواجه نظام الاي او اس، زي مثلا لو الجهاز الايفون معلق على شعار ابل، معلق على الريكفري مود، وغيرها كتير من المشاكل بيقدر يتعامل معاها زي ما انتم شايفين. وطبعا تقدر تعمل من خلاله ترقيه او ابجريد لنظام الاي او اس وحاجات تانية كتير. طبعا تقدر تنزله بشكل مجاني من هنا، لو دوست على تنزيل مجاني هتلاقيه بينزل معانا على طول. وطبعا تثبيته سهل جدا زي اي برنامج، والجميل فيه كمان ان هو بيدعم اللغه العربيه بالكامل، وده شيء مميز. هندوس هنا على اوكي، وبعد كده التالي هيبدا يتثبت على جهازك على طول. ودي بتبقى واجهه البرنامج زي ما انتم شايفين، واجهه سهله وبسيطه. عندنا مثلا اول حاجه هنا اللي هو وضع الاسترداد او الريكفري مود. في بعض الاجهزه بتبقى مهنجه او معلقه على وضع الريكفري مود، حتى لما تيجي تعمل ريستارت للجهاز يفضل موجود على وضع الريكفري مود. الميزه دي بتصلح لك المشكله دي، وتقدر تدخلك وتخرجك من وضع الريكفري مود بمنتهى السهوله. والميزه دي في البرنامج مجانيه تماما. ولكن بقى الميزه الاساسيه في البرنامج اللي هي ميزه اصلاح نظام الاي او اس. لو دوست هنا على ابدا الاصلاح هيجيب لك بقى المشاكل اللي يقدر يتعامل معاها ويصلحها لك في نظام الاي او اس على اي جهاز، اذا كان ايفون ايباد ايا كان. حتى مشاكل الابل تي في بيقدر يتعامل معاها. يعني مثلا لو جهازك الايفون معلق على شعار ابل، على شعار ايتونز، يقدر يصلحها لك مفيش اي مشكله. وحتى بيقدر يتعامل مع برنامج الايتونز لو مش عايز يتصل بالانترنت، وغيرها كتير من المشاكل يقدر يصلحها لك. انت بتيجي تدوس هنا على اصلاح الان، وبيجيب لك بقى اختيارين مهمين جدا. الاختيار الاولاني ده اللي هو اصلاح قياسي، ده لو المشكله بسيطه، يعني مثلا لو الايفون معلق على شعار الابل او على وضع الاسترداد، الحاجات البسيطه يقدر يتعامل معاها ويصلحها لك بشكل سريع، وبيحتفظ بالبيانات، مش بيمسح اي داتا ولا اي حاجه لو اخترت اللي هو اصلاح قياسي. لكن لو المشكله بقى كبيره، المشكله موجوده في نظام الاي او اس نفسه، فهتحتاج اختيار اللي هو اصلاح عميق، وده مش بيحتفظ بالبيانات، بيمسح اي داتا موجوده على الجهاز بتاعك. ولكن حل المشكله دي بسيط جدا. هترجع كده على الصفحه الاساسيه قبل ما تعمل اي حاجه، وتختار هنا ميزه نسخ احتياطي استعاده البيانات. تقدر من خلالها تاخد باك اب من الداتا بتاعتك بشكل سريع جدا. وبعد ما تخلص عمليه الاصلاح وتظبط جهازك، تقدر بعد كده تختار استعاده البيانات، ويرجع لك الداتا بتاعتك كلها على الجهاز بتاعك في حاجه ممتازه جدا. فانت بقى بتشوف المشكله فين بالظبط عندك، وتختار هنا الاختيار المناسب ليك، وبعد كده بتدوس هنا على اصلاح، وتبدا بقى توصل جهاز الايفون او الجهاز اللي فيه مشكله. طبعا هنا شارح لك كل حاجه بالتفصيل ازاي توصله على البرنامج. يعني مثلا لو عندك ايفون 8 فيما فوق لحد ايفون 17، شارح لك بالتفصيل زي ما انت شايف ازاي توصله على البرنامج في حاجه ممتازه جدا. لو عندك ايفون 7 او 7 بلس نفس الكلام. اي ايفون تاني بقى من الايفونات القديمه شارح لك بالتفصيل برضو ازاي توصله. ومش بس كده، ده انت لو دوست على السهم الصغير ده شارح لك بالتفصيل هنا برضو لو عندك جهاز ايباد، وحتى اجهزه الابل تي في شارح لك بالتفصيل ازاي توصلها عشان ما تواجهش اي مشكله. وبعديها على طول هتلاقي جهازك بيقرا على البرنامج، ويبدا بقى يعمل عمليه الفحص ويشوف لك المشكله فين ويصلحها لك. عندنا برضو ميزه كويسه جدا اسمها ترقيه اي او اس. دي من خلالها ان انت تقدر تعمل ابجريد لنظام الاي او اس بتاعك لو قديم شويه، تخليه يوصل لنظام اي او اس 26، وبيحتفظ بالبيانات، مش بيمسح اي داتا من على الجهاز بتاعك. والعكس صحيح برضو، تقدر تعمل تخفيض ترجع لاي او اس قديم، ولكن الميزه دي مش بيحتفظ بالبيانات، بيمسح كل حاجه. ولكن زي ما قلنا حل المشكله دي سهل جدا. هترجع هنا على الصفحه الاساسيه وتخش هنا على نسخ احتياطي، وقبل ما تعمل اي حاجه في الجهاز بتاعك اعمل نسخه احتياطيه من الداتا بتاعتك عشان تقدر ترجع لها في اي وقت بعد كده. فانت بتشوف بقى انت عايز تعمل ايه في الجهاز بتاعك بالظبط، وبتختار هنا اذا كان ترقيه او تخفيض، وتوصل الجهاز بتاعك بالكابل الاوريجينال او الاصلي، ويبدا ينفذ لك المهمه اللي انت اخترتها من خلاله. في برضه ميزه جميله جدا عجبتني في البرنامج ده. لو دخلت هنا على المزيد من المزايا واخترت من هنا وضع مكافحه استعاده البيانات، الميزه دي بقى جميله وعجبتني جدا، لان من خلالها لو انت مثلا ناوي تبيع الايفون بتاعك وقلقان او خايف ان الشخص اللي يشتري الايفون ده يقدر يرجع الداتا اللي كانت موجوده على الجهاز بتاعك باي برنامج من برامج استعاده البيانات، فالميزه دي بتعمل حاجه اسمها وضع مكافحه استعاده البيانات، ان هي بتخلي الداتا لا يمكن ترجع، وبتحذفها بشكل نهائي اكنها ما كانتش موجوده على الجهاز اصلا، وبتمنع اي حد او اي طريقه ان هي تقدر ترجع الداتا دي مره تانية على الجهاز. فميزه عبقريه وجميله ومفيده جدا.
طبعا النسخة المجانية من البرنامج بتبقى محددة جدا، والمميزات اللي فيها معظمها هتحتاج يكون عندك النسخة المدفوعة، ولكن هم عاملين اوفرز كويسة جدا في الخطة الشهر والسنة والمدى الحياة، بتشوف المناسب ليك، وكمان عاملين خصم 25% من خلال الكود ده بمناسبة عيد الفطر، فحاجة كويسة وممتازة جدا. وبس كده، يا ريت تكتب لنا بقى رأيك في الكومنتات، وما تنساش اشتراكك الجميل في القناة، فعل زر الجرس، اللايك المتين بتاعك. مع السلامة.